السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الخوت الخواتات المغاربة، الجزائر، توانسة، خوتنا المسلمين في أنحاء العالم، كيف ما العادة كنسلموا عليكم سلام حار. واليوم جيت ندير هذا الفيديو، والله القسم ودم الإسلام ما مسالية، ولكني كامل غادي ندير هذا الفيديو. خوتي وخواتاتي، تحية والتقدير للمشاهد الكريم اللي كيبغينا واللي ما كيبغيش، اللي كيبغي سعيدة تماترت واللي ما كيبغيهاش، كلشي عندي انا كيف كيف. تحياتي للجميع. هذا فيديو، هذا نداء السلطات المغربية المغرب، وعلى راسهم السي الحموشي، تحية والتقدير، وعاش الملك محمد السادس والله يشافيه ويعافيه. كنطلبوا ليه الشفاء العاجل من عند الله، والله ينصرو والله يحفظو والله يخلي ليه وليداتو والعائلة ديالو وخواتاتو والعائلة العلوية كاملة فين ما كانت. هذا نداء للسي الحموشي، الله يرحم لك الوالدين ويخلي لك صحيحتك ويخلي لك وليداتك ويخلي لك ما عز عليك. الى ما راكم هاد الفيديوهات تتشوفوهم وعارفين شنو كيطرا في المغرب وعارفين شنو كاين في المغرب، تحياتي لكم اصحاب اليوتيوب اللي كيديروا اليوتيوب، وحتى انا وحده منهم. اصحاب اليوتيوب اللي في المغرب بغاو يديروا اليوتيوب كيخدموا على راسهم، ماشي عيب، ولكني ما كاين لاش يزيدونا هذاك الشيء اللي خاصنا هنا حنايا المهاجرين اولا الناس اللي في المغرب. حنا ما كنقولوش الناس اللي في المغرب راه كلهم باغيين هاد هتك العرض، هاد المشاكل اللي راهما كاينين في المغرب. الناس ولات كتخدم، ما بقاتش باغا تخدم برا، باغا تخدم في الدار، ماشي عيب. بزاف د الحوايج اللي خصنا نديرو وبزاف د الحوايج اللي خصنا نخدموا عليهم. اللي ما كيديرش الطبخ واللي ما كيديرش واللي بغى ينتقد ينتقد. اويلي وحي عليا، ها هو ها شنو ولينا كنسمعوا. شحال هادي الراجل كتقول له مرتك فلانه كيطلقها ويردها، يدير لها الصدقة يردها. دابا عيالات الرجال ما بقاوش كيبانوا. واش المراة كتحط راجلها حداها وتبقى غير من الحزام لتحت؟ راه دعيناكم لواحد وحدو، راه لا يعقل هادشي اللي راه حنا كنسمعو، هادشي اللي راه حنا كنشوفو. وحنا هنا كنتعايرو، انا فوق مني الجزائرية وتحت مني الجزائرية، مني كنهبطو في l'ascenseur. واش حنا غنقيلو نتناتفو؟ واش حنا غنقيلو نضاربو؟ الجزائريات بيناتهم كيهبطو في l'ascenseur، c'est obligé كنهبط معاهم. T'as vu qu'est-ce qui se passe؟ Mais attends, mais ça se fait pas، mais c'est honteux. وحنا كديرونا le honteux، الحشومه كديروها لنا حنا يا الكلاب يا ولاد الحرام. واحد 36 واحد الحمقى حمقى، وماشي حمقى اللي حمقى راه كتمشي كيسدوا عليها في سميتو. اش من كلاب كتخرج عليها فما عباد الله. تيقول لك لا واه ما تسميش، والله تنسميها الخامجه اللي كتقول لك معشوقه الطبخ، معشوقه la merde، وجه la merde. شنو خرجت على فما دعينا كل واحد وحدو يا الخامجه يا السفليه. تيقول لك العاهرات، وعاهره دمغيا، عاهره من العاهره. راه كاينه شي وحده كتكون عاهره كتمشي بالستره وكتجيب السترة بينها وبين اللي خلقها. هادي عاهره لفظيا، عاهره دمغيا، عاهره مني كتجلس هي غير جيبها الفم وقول باش يطلع لا التنصيط طلع فيك الوتاد يخرجوا لك على فمك. من سعيدة تمازيغت انا الشتم والقذف والزبل اللي تخرجي على ايامك يا واحد الحماره، يا اللي ما خليتي ما قلتي. انا ما كنجيش على، انا راه كنسمي، انا ماشي كنجي على يطو، حتى يطو حتى هي اللي كتحط ولادها وتبقى غير من الحزام لتا. واش حال قدك من استغفرت الله يا البيت بلا عشا. والناس بدرعهم تغلبوا وانتم درقومكم ما يتغلبش. هاد الحياة اللي حيدتو على المغاربة، ما بقاتش المراة المغربية الشريفة العفيفة، ما بقاتش. كانوا كيعايرونا بالامارات، كيعايرونا بالفساد، دابا دوا الفساد بطاي المراة كتفسد بفمها وبدرقومها قدام ولادها وكتفسد. كاينه وحده راها كتفسد ولكن راه مخبعه، راه ما كتبانش. دابا هادشي نتوما كيجيكم زعما لا شيء ولا شنو؟ حنا هنا راه تنركبوا في الطوبيس، راه كنقولها ونعاودها ونعاودها. المغربيات هتكوا عرض المغرب، هاد صحاب اليوتيوب ويزيدوهم السفاليات بنات الحرام المهاجرات اللي كان كيديروا لهم super chat. علاش ما كديروش بنات الحرام يا ولاد الحرام؟ علاش ما كديروش ال super chat للمرضى؟ وعلاش ما كديروش للمعوقين؟ عندكم يصحابكم انا تنهضر زعما كنقول لكم هضروا عليا باش نطلع، وانا ها اللي غادي نطلع. ما انا ما خصني بوطلع، ضربت ال ménage الصباح وانا غادا له دابا. انا ما نطلع، ما انا نبقى انا هي تنخدم وكنجيبوها بعرق كتافي وتناكل طرف ونصدق طرف على الاخرة ديالي. راه ماشي تنقول لكم كنصدق عليكم ولا على، كنصدق على صحتي وعلى الاخرة ديالي. راه دابا نتوما، راه نتوما يا الكلاب الضالة اللي ما خليتو لا راجل لا مراة لا العهر ولا عندكم سالك. ودابا زعما هاد السلطات ما كيسمعوش هادشي، ما كيشوفوش حتى تشادوا تناسفوا، اراو سيروا للمخزن، ارا المحامي، ارا وكيل الدولة، ارا هذا ارا هذا ارا هذا. وراه عيب. واش نتوما تشدوا الفلوس وحنا نشدوا la merde؟ واحد الخامجه هنا راه غير غنساليها دابا، حيت انا عندي الطريق ومع الربعه عندي البنت نجيبها من المدرسة. علاش نتوما هاد الخامجه هادي اللي هنا عاوتاني هي عاوتاني هادي بوحديتها مشيت لل vacances ودرت وعندي وسير الله ينعلم امك الجد والراقده. راه غير وريني بعدا غير la carte ديالك فين عندك شي اوراق. ايمان de Paris الزبل، ايمان de la Courneuve، ايمان de la Courneuve ما كايناش في باري، كاينه في la Courneuve. الخامجه انت كاع ما بغيتي تعفو على هاد جمال وامرتو شنو داو وشنو. وجمال راه هو في القضاء الا بغا يقبضو في الحبس. انا ما تنجيش على جمال الا دار شي حاجة يتعاقب، ما كنجيش على مرتو الا دارت البلوغ على المال تاع هذيك اللي ماتت تعاقب. جمال كان متصاحب معاها وهو مجوج. واش دابا حنا نبقاو نغطيو سميتها بالغربال؟ وحنا اش غادي نديروا له؟ داك الشرع عطاه 4. يلا راه في الاسلام الشرع عطانا 4. يلا اللي بغى تجوج راجل شغل هذا قبل عليه وقبلات عليه على هذيك. الا مسكين الله يرحمها ويوسع عليها ضيقات القبور، الا هي دارت شي حاجة لراسها ربي يعلم بها الله يرحمها، الا ما دارتش القضاء راه في الدمه. دابا غير شي راجل الا بغى يتزوج مرتو تقتل راسها، ايوا موت كز اللي بغى يموت راه الطريق. المراة الغالطه اللي تقتل راسها على راجل وتقتل راسها على باها الا مات ولا خوها شقيقها، لحقاش الراجل بغى يضرب مرا من موراك. يا شكون اللي الا انا شوف هاد البنت انا ما كنهضرش فيها الله يرحمها ويوسع عليها ضيق هاد القبور ويقبض لها حقها، يقبض لها حقها في اللي ظلمها واللي كان لها حيله وسباب، اللي كان لها حيله وسباب في هاد الموت يتقبض حقها. ولكن نتوما دابا يا الكلاب اللي كتقيلوا نهار نهار وانتوما قتل الروح قتل الروح قتل الروح، لا واه كان راه واه السم، لا واه عطات السم، لا واه عطات اللي عطا السم يشرب ان شاء الله يموت به هو ويبقى جالس كيطيح طرف طرف. هذا ما تلقاوش عندي داك لا واه انا والله العظيم يا يماكم تنشرشمكم، لا حقاش ما خليتونا على من نهضروا في اليوتيوب، ما كتقولوا شي حاجة زينة، ما كتديروا شي تجميعه زينة، ما كتشوفوا مسكين اللي محتاج في هاد la rentrée des classes، ما كتشوفوا اللي مرض، ما كتشوفوا المعوق راه مسكين محتاج. نتوما كتشوفوا غير راسكم يا الكلاب الضالة، يا اللي كتقيلوا غزرزر يا غزالي غراجي الفم وقول العيالات ما بقاو عيالات، الرجال ما بقاو رجال، ها متقابلين مع هاد الكاميرا، ها قدور، ها علي، ها حمو، ها الفاعلة، ها من السروال لتحت. الله يعطيكم الجدام يصلحكم كاع اللي كتهضر من الصمطه لتحت بحال واحد الخامجه، واحد السايبه، واحد معشوقه la merde، ماشي معشوقه الطبخ. سير الله يطبخ لك جنابك، الله ياخذ فيك الحق على الكلمات اللي كنتي كتقولي. وانا هاد الكلمات ما بغيتش نرميهم، ما عندي حرف بحرف. واش انت دابا مرا كتقول لك اخويا انا غادي نقص من الصوت ديالي، خويا يخوي لك الدروس ويخويه لخوك. الا هاد خوك ما عندوش ما كيشوفش هاد la merde اللي راكي كديري، ندعيناك المولاي الكريم الواحد وحده. اما انا ما كنجيش على يطو حتى هي كتهضر. وتحط ولادها. اويلي وحي ندب. واش ولدي جلس حدايا ونبدا نطيح دوك الهضور؟ واش عباد الله، واش كنولدوا الولاد الاجيال نربيو الاجيال المستقبل، ولا كنربيو الاجيال باش يبداو باش نبدا نقول قدام ولدي الكلام الخايب؟ وعمري ما هزيت ندير شي فيديو وولدي ووليداتي عندي، غير كنشوف داك المنظر وانا الله يستر كنبدا نتغزل غير بوحديتي، حيت مغربية قح بن عن جد، شلحه قح بن عن جد، وما كنرضاش هادشي اللي كنسمع. اما الا جينا نتوما ما خليتو راه عندي ما نقول، وراه عندي قالك خلاف السلوم شيطان، راه ماشي انا كنخبع ديالي، وعندي ما نقول. وراه انا الا جيت نقول راه قنبلة ونطرطق، وراه عندنا حبابنا ظالمينا، وراه عندنا الظلم، وراه عندنا اللي نجي نعاود وما نسكتش كاع. واش كيسحابكم حنا زعما راه حنا ما عندنا شي؟ راه عندنا ما عندناش الحباب، راه ما حنا ما بقيناش نقولوا عندنا الحباب، راه عندنا العديان. حبابك ولاو عديانك، خوتك ولاو عديانك، راه عندي على من نهضر. حنا دابا نقابل غير ديك الحمقى ديال فاس. انا كاع منين سمعتها كاع هادي، واخا تتقول لي طو، واخا كتقول انا كنسمي ماشي كنسميكم باش تشهروني، لا، وشهروا غا سراولكم، شهروا غا روسكم نتوما. انا لا تشهروني لا تلايكيولي لا دوري لي والو، غا سمعوا la merde ديالكم. بالله راه حنا هنا في الدول كنتعايو، عندنا الجيران كيرميو علينا المعاني. هذا نداء انا درتو للسلطات ولسي الحموشي. هاد الزروالي انا تنسمي هاد الزروالي اللي كان هنا كان تيدير الخير، مشى لسيدي عندي ضربتو له حلاسه. انا ما كنجيش على الزروالي، الزروالي كنت كنتابعو منين كان راجل، منين ولا حمو مرا لاصق في جناب العيالات وتيحرش. البارح انا تنشوف واحد بوحنيكات راه كيهضروا، هو راه قال بغيت ندير ال super chat، دير له ال super chat، الله شاط الخير على زعير، بقاو فرقوه بالزراوط، دير له super chat حيت كيتعاير هو ومرا. وسيروا الله يعطيكم الدل ديالكم، وسيروا تخدموا، وسيروا ديروا شي محتوى اللي هو مزيان. ومنين كان الزروالي كيعاون المحسنين ويعاون، اهو منين جا عند المعوق جاي يسلم عليه ودور عليه وجا، الله يدور عليك الزمان، يدور عليك ان شاء الله. وهو هذا الزمان اللي دار عليك منين كنتي سيدي ومولاي كنتي كتصرف مع الرجال، منين وليتي كتصرف مع العيالات طاحت بك ووليتي يلاه جالس، الله جالس هو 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 مع من؟ مع العيالات ومع دوك شابه الرجال يعني. وقال لك رجال ما كاين برجوله. المغرب فرقتو على جوج، دعيناكم الله. وهادو اللي كيبداو ينتقدوا من الحزام لتحت دعيناهم لصيدي ربي. واحد الضبه، واحد الضبه ديال La Courneuve، ها هي في La Courneuve، اش ديها لباري، فين هي؟ في La Courneuve. هذيك خلاص لا ورقة لا جوج، شي كان د la mairie باش كتاكلو كتشرب، شي كان د la mairie باش انا نجيكم من الاخر. الا هي مرا وولداتها مرا وجديه قح، تجيب la carte ديالها تقول لكم ها la carte ديالي. الله ينعلك وينعل الطاسيله اللي خلقتي منها يا قليله الادب، يا اللي ما خليتي لا الميتين لا الحيين، يا اللي ما بغيتيش تعفو على دوك الناس الكبار. وجمال ومرتو يسواو عندي الريح، وماين جمال وماين وخالتي فاطمة ما داروا والو، تعديتوا عليهم يتعدى عليكم الزمان. جمال ومرتو دايرين وداخلين معاكم في الهضور، اما ماين جمال وماين الحسنيه ما داروا لكم حتى حاجة، كتجبدوهم ويجبد لكم الدواور ديالكم ويتجبدوا لكم. لحقاش هادوك الناس مساكن مشيتوا عندهم ضيفتوا عندهم فرحوا بكم هزوا بكم يعطيكم هزات هزكم. alors خليوهم عليكم في الثقة، علاه قليل ما تقولوا في الحسنيه وجمال، ها انتم معاهم تناقضوا تعايروا. ولكن الوالدين مساكن لو همك كانت كدير الله يدار لكم. ملي كانت هي كدير شكون هذا اللي كان معاها الجيفه اللي ما خلات ما قالت فيه، اللي ما خلات ما قالت فيه الطوب. راكي كتسيلي الفاعل. انا كاع دوك الهضور كاع ما كيشرفنيش كاع نقولهم. على انت يا الجيفه، يا الجيفه، يا الدليله اللي خدامه كتعايري سميتها. انت كنتي حاضره، راه عرفتي على من محزمه، عرفتي على من محزم جمال اللي كنتي كتقولي داك الهضرة، انت شتيه. ايوا donc انت راه انت وحده منهم، انت 36، انت وحده من هادوك اللي عارفين جمال اشنو عنده تحت السروال. يا الخامجه يا الدليله لديك الهضرة اللي كتقولي. donc انت هي اكبر عاهره، انت اكبر عاهره يا معشوقه الطبخ. باش انا نجيك من الاخر، انت هي العاهره الكبيرة اللي طيحتي بالمغاربه بديك الهضر اللي كنتي كتقولي. ما يقولهاش مكان، ما يقولها سكايري، ما يقولها، قلتيها انت يا الخامجه يا الدليله. اما كيدير حتى كيعيا داك جمال ما كيخسرش الهضرة، لا هو ولا مرتو. راه كاين اللي كيهضروا عليهم، راه كاين قيو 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 قيو، كاينين اللي راهما شادين سميتو هذاك شغلهم. كل واحد راكم دابا دايرين الاحزاب، كل واحد والحزب ديالو. هو الزروالي كون بغى وكون بغى يدير راسو الوقر كون راه عارف شنو يدير، ولانه نتوما كتقلبوا على شي روح طيح، الله يرجع على طيح. انا دابا قلت غنقطع صغير لان عندي ما نقول، ولاني هذا غامقطع درتو على ديك الشيطه، على من عهد شتا دخلت اليوتيوب وهي غا من الحزام لتحت ولا اني هاد المرة غسلت عليها اليدين وزدت تحت الرجلين. لحقاش اللي قالتو عمر ما يقولوا سكايري شمكار كيضرب يديه. الله يشافي ويعافي السكايريه، والله يعفو على اللي كيتشمكر، والله يعفو على المرضى، والله يرحم لكم الوالدين. الا ما احترموا شوية وتناقضوا بيناتكم شغلكم هذاك. انا ما تنحكم على حد، غير حنا احترمونا حنا. هادشي اللي كديروا المغاربة يا المغربيات صحاب اليوتيوب، راه دعيناكم لواحد وحدو. نتوما 4 غادي تخرجوا من التليفون بالكلام الخايب، 4 محسوبين، وجات فوق منكم 36 كتقول لك راني مريضه والله جديتها تنحيد لها الودن. على انت جبتي السيبه، على انت زعما شكون انت؟ على انت اعوذ بالله على هذا الكلام اللي غادي نقول، انت يا الخامجه زعما تكوني كاع فيكم الله، اش غتكوني كاع انت اللي كتقولي لي الطول جيتي نحيد لك الودن وحيدي راه حتى السروال. ولا اني راكم مولفين كديروا كي الكلاب، كتعاطاو وتشموا السليبات وتحيدوا السليبات وتوليو عاوتاني تعانقوا وتصالحوا. كاع عقنا بكم. وإلا كنتو إلا نتوما كتقبطوا الفلوس بالعاهر العاهرات، ادعيناكم لصيد ربي. كانوا كيعايرون الناس بالعهر، ولاني دابا هذا هو العهر الكبير. مني المراة تجلس ونواضرها شايبين كثر من ديالي، وتبدا تجبد العهر وتبدا تعاير بالعهر قدام ولادها وقدام حفايدها وقدام حبابها. هادوك البنات اللي مجوجين فين هما رجالهم؟ هادوك الولاد فين هما؟ وكيف لالا كي سيدي حتى لالا هما يطو العروسة الدايرة والفعله والشمكاره عاوتاني عاودات رداتها. هذاك شغلكم، بغيتي تدخلوا العهر لداركم هذاك شغلكم. حنا هادي جابت التمام، ما خليتوش لولادكم القيمة. الا كنتو كيصحابكم زعما راه كيدخلوا لكم الفلوس وراه عندكم القيمة، راكم لا شيء على كون هاد العالم، راكم لا شيء. والله ما كتسواو غير la merde. وزيادة الا كنتو كيصحابكم كتدخلوا دوك الفلوس، نقسم لكم بأمة سيدنا محمد الحبيب، الفلوس اللي كتشدوهم واخا تبنيو بيهم الحيوط وتبنيو الفيلات، واحد النهار دابا تصنتوا قولوا قالتها سعيدة تمازغتي لا ميته، ديروا الماء على قبري ولا حيه ها انا ها نتوما. هاد الفلوس اللي كتشدوا على هاد الشيء، لان ما بقاش فيكم ضره الاسلام. اللي مسكين ميت جبد، اللي حيد جبد، المراة اللي عمرها مسكينه ما دارت والو، الخامجه الحماره الصلوبريه ديال الطوبه ديال محنوك ديال الخامجه ديال الصلقوطه ديال لا كورنيف اللي كتقول ماين جمال كانت امك شيخه. ومنين هي شيخه؟ انت كنتي كتشطحي لها، هي كتضرب لك وانت كتشطحي لها. يا كبرت الشيخات، يا كبرت الفاسدات، يا اكبر عاهره. كنعرفها انا هنا في La Courneuve. لليات كتيضربوا ال ménage. انا تلالاك تمازغت، ضربت ال ménage وجيت وجمعت داري ودرت ماشني، وها انا غادا للخدمة. الخامجه وريني باش كتخدمي، اش من ورقة عندك تخدمي بها؟ وانا عارفه لامك الاسرار يا وجه القصعه، يا وجه البستينيه ديال الصابون، يا اللي يا الخامجه دايرة سميتو على كيصحاب امك زعما معامن، زعما كتجي كتفوحي على صحاب المغرب. الا انت مرا ومرموره قولي ها هي الورقة، انت ما عندك حتى ورقة وخدامه كتجبهي على عباد الله. ولا rentrée des classes درت انت الشيكان د la mairie، la mairie l'assistante sociale بحال la Croix-Rouge كتعطي واحد اللي ما عندهمش الوراق بحال les réfugiés وداكشي، كتعطيهم واحد الورق واحد الشيكان كيتقداو به. الخامجه دايرة فيك فرنسا نتاع الله. حنا راه شابونا النواضر وصبغناهم وشابو صبغناهم فهاد فرنسا 44. انت غادي تجي دابا تورينا، انا ما تنقولكش جاوبيني او لا طلعيني، الله يطلع فيكم الوتاد يخرج لكم على الفم، حيت ما كديروش يا الخامجات الفيديوهات باش ترزقوا الله وتخدموا على راسكم. ماشي عيب، ماشي عيب. اللي ما عرف، اللي ما عندوش باش، اللي بغى يطيب يطيب، يطيب لكم الجناب، اللي بغى يهضر يهضر، اللي بغى يضحك يضحك، اللي بغى يدير ديروا. واش نتوما عندكم غير العاهر؟ دابا زعما لقيتوها كتسلكم. وفعلا فعلا المغاربة ديالنا تحياتي لكم الصغار والكبار، كتبغيو داكشي ديال نتاع هتيك العرب، كتبغيو داكشي ديال قلة الحياة كيعجبكم. هيا غير ديك الناريات وحده عيطات على سميرة الداودي، تحياتي ليها، البرنامج ديالها كيعجبنا. كل خطره كتجيب ديك هيام، كل خطره كتجيب ديك هيام. قالت لها وحده كتجيبي لنا اش غادي نستافدوا منها؟ قالت لها جبت واحد نتاع واحد sportif ما كانش عندي المشاهدة بزاف. ايا جابت لي اللي كتخرج وتزلق وتقول n'importe quoi ولا شيء، ما غير الناس ما غيستافدوا منها حتى شي حاجة. اش غيستافدوا منكم الناس؟ يستافدوا منكم الزبل، تخرجوا على حناكم. هادوك الوليدات اللي كيسمعوا هاد الشيء بحال دابا هاد الحماره هادي، حماره وحاشا المشاهدين، اللي الكلام اللي كانت كتقول البارح ويلي هذاك راه تقطع عليه في الحبس. ومنين يجي مسكين واحد محتاج معوق هو ومرتو كيديروا واحد الفيديو كيطلعوا عنده غير الوجوه منيك المحترمين المحترمين، اما السفليين تتلقايهم طالعين عند السفليين وال super chat. يلا شجعوا العهر. وعلاش كتربيو ولادكم؟ عندك تخرج، عندك تخرجي، عندك ديري شي حاجة، وداكشي اللي غادي دير راه كتسمعوا في الدار. حتى هي غدا غدير التليفون، حتى هي تبقى دير العهر غير في التليفون. اش كتربيو؟ اش من اجيال كتربيو؟ ولا ديك الجيف هاد محنوك هادي هاد الخامجه اللي في La Courneuve، اش من ولاد كتربي؟ جوج الولاد مساكن كجواطنا. تلاقيت مع الولد هز واحد البوكيه د الحلوة في اداء هي تعطيها للراس، نقسم لكم بالله شانو عظيم، حيداتها له من اليد بوكيه جديد داكو ديال الحلوة وعطاتو للراس. يا بعدا منين تجي لقدامه، يا منين تجي؟ الا كذبت عليها الله يعطيني مصيبة، وانا كندعي في راسي على شرفي مصيبة تضربني الا الولد هز بوكيه ديال وانا ما شافتنيش. نقسم لكم بدين محمد الحبيب الا هز الوليد مسكين واحد البوكيه هكا وجات منو بدا تيبكي باش هي راه غادا la caisse، ودارت له الطرن للراس وحيداتها له وحطاتها. بقات كنشوف فيها كاينين الناس، بغيت نقول لها هذا هو الجروح ديالك. تلاقيت معاها واحد المريض في الطوبيس، كنت تشوفي حالتها كي دايرة، وما كدير لكم عدد ديال الكاميرا بزاف عليك الخامجه اللي وصلتي للشلوح كتعايريهم والتالفه، واللي ما عندها اصل ولا مفصل. كون عندك الاصل كون كتخرجي غير شي كلام زين. مشيتي كتعايري العيالات الكبار يا الدليله، يا الخنشه د النخاله، يا الخماج، وتعايري دوك الشباب دوك الولاد دوك الشلوح. تا هما راه غير كيجلسوا غير بيناتهم ويبداو يعطيكم جبتي لهم مواتهم ويجبد لك ريتك تخرج لك، يعطيكم الطاعون يطعنكم بوقروا الامهات. دعيناكم لواحد وحدو، انا كنضرب على الامهات ال personnes âgées الناس الكبار، اما هادوك اللي كيتعايروا معاكم عايروهم شغلكم، ولكن في حدود ماشي. او واش حنا مسلمين؟ واش حنا المغاربة اللي كان عندنا الهمه والشان؟ طيحتوا الهمه وطيحتوا الشان. تحياتي للمغاربة صغار وكبار والجزائر وتوانسه، هادشي راه ما كانش عند الجزائر وتوانسه. تحياتي ليهم وتحياتي للجزائر الحرار. والله ياخذ الحق في هاد ولاد الحرام اللي كواو هاد الامهات في هاد الولد ديالها، في هاد المراة مسكينه اللي قتلوا لها ولدها. الله ياخذ فيهم الحق، الله يجعل ربي ياخذ فيهم الحق. وكاينين مساكن الجزائر اللي راه مشاو وعزاو، اللي كاينين مجاورين ومتصاحبين لا هنا ولا في المغرب ولا، راه ما بغاوش هاد المنكر اللي دار لهاد الولد، اللي داروا لهاد الولد هاد الولاد في البحر. الله ياخذ فيكم الحق. دعيناكم من الواحد وحده، ما خليتو جوره، ما خليتو حتى نتوما بغيتو ديروا غير la merde. وتحياتي للناس اللي بقاو فيهم هاد الولاد، هما الجزائر وبقاو فيهم هاد الولاد وما بغاوش هاد الشيء. وراه عندنا الجزائر في المغرب، وها هي البنت غير البارح عيطات عليا، بقيت تنضحك معاها قلت لها واخا امك انا جاية نقتلك ونصيفطك للجزائر. بقينا كنضحكوا انا وياها، راه دايرة بحال بنتي. قالت لي غير اجي، لا هي ولا واحد صاحبتها حتى هي الجزائرية، راه تما عندنا في مكناس. قلت لها واخا لامك غيزلان انا جاية لك، داكشي اللي دار لدوك الجزائر غنديروا لك. قالت لي ها عنق يا اختي ذبحوني وصيفطوني حتى انا للجزائر. بقات تضحك، هي ما الجزائرية حناها وحنينها والجزائر، وهي باها من ولاد بوعبيد الشرقي. قالت لي، قلت لها واش انت كتنسبي على امك ولا على باك؟ قالت لي لا كنسبي على امي، كنسبي على با. وانا كنعيط لها غير الجزائرية مسكينه، كنضحك معاها لان هي زايدة وكابره تما. وقالت لك حتى انا غير اجو قتلوني، راه مساكن هذوك امها وحناها الله يرحمها ولا عماماتها خوالاتها، والله ما باغيين هذا الشيء، راه كابرين عندنا. وعلاش حنايا، علاش حنا على هذا الشيء تقتلوا جوج ديال الشباب، تضربوا داك الشباب، واحد ما بغيتوش تعطوه لمو دفنوا، واحد مسكين راه هو قبضتوه هو. علاش هذا الشيء كله؟ اش داروا لكم مساكن؟ ما كيحرقوا، ما كيبيعوا ويل مخدرات، ما كيديروا والو، غا مساكن مسافرين يدوزوا حتى صدقوا مساكن مخليين ولادهم. دعيناكم الواحد وحده، دعيناكم الله، الله ياخذ فيكم الحق، الله ياخذ فيكم الحق، والله يعطي الصبر للام ديالو، والله يعطي الصبر وال courage للمراة ديالو ولوليداتهم. هاد اليد اللي ضربت هاد الولد الله يعطيها مسكينه ال cancer تهبط، يعطيها ال cancer. دوك اليدين اللي ضربوا هاد الولاد وضربوا هاد الولد، قتلوه وخلاو ولادو يتامى، وخلى مرتو وخلى الام ديالو مشوية، الله يشويه مسكين في صحته ويشويه ما عز عليه. هذا هو ال message ديالي، لان راه ما درتش انا، ما درتش الفيديو، ولكن تيبقاو فيا هاد الولاد هادو، تيبقى فيا بنادم والام ديالو مسكينه. البارح كنشوف فيها ما مسكينه ما قدرت تهضر، كتقول له علاش شويتوني وانا الولاد ولاد الجزائر هما ولادي، راه الولاد ولاد الجزائر راه واقفين حدا مساكن ما بغاوش كاع هادشي. صحابو اللي كابر معاهم، وجدي مسكين كابر معاه وجاده كيتفاهموا مع الجزائر، وانتم منوضين علينا الرعب، الله ينوض لكم الرعد في المصارن. انا راه ما يماكم نعطي لحناكم غير الطيبة. وتحياتي للخوت والخواتات اللي محترمين نفسهم ومحترمين راسهم، والله يجعل سيدي ربي يطفي هذا الغضب ما بين الجزائر وما بين المغاربة. وهذا الشيء اللي كديروا راه ما هوش معقول، وهذا الشيء اللي كيديروا المغاربة ال youtubeurs ماشي معقول. خدموا، تناقضوا، دابزوا شغلكم، خليو الكلام الخاسر الخايب الامهات خليهم عليكم في التقار. هادو اللي راه كيعيروا الامهات انا عليهم على من تندير سميتو. وتحية والتقدير للمشاهد الكريم بصفة عامة كيف ما بغى يكون، لا اللي بغاني ولا اللي ما بغانيش. اللي بغاني الله يرحم ليه الوالدين، اللي ما بغانيش الله يرحم ليه الوالدين. هنا فوق ما نشوف الظلم نخرج نهضر، ولهنا يطلع هاد القناة تمشي ندير قناة اخرى. والزروالي بركة عليك ما تبقى تحرش باش راك كتاكل ميمي، راه عيب عليك هادشي اللي درتي. من سعيدة تمازيغت المكناسيه بنت بني محمد، باش الا تلفتين راه حشومه عليك هادشي اللي راه كدير، راه والد البنات وعندك البنات، وهادشي اللي كدير مروع المغرب. دعيناك لواحد وحده، انت ما كتقولش الكلام الخايب، ايا انت حاكم على درقوم، ولاني ما كان غدينو الملة. سمعتك انا في واحد سميتو دين امك لهذا، لا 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 لا، راك عارف على من اللي كنتي كدعى انت وياهم، ولاني راك شايطه بن عمي، راك شايط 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 شايط. شور شوية، شور شوية، خلي والديك ترحموا، ما حد كتنعلو والديك تيتنعلو. حنا كنولدوا الولاد باش خلاونا والدينا نرحموا عليهم، وخلينا الولاد يرحموا علينا، لا حيين ولا ميتين. ولكن كاينين شي كمامر كيتنعلو هما في الحياة. المراة خدمات حياتها وربت ولادها بقيمتها، ولات دابا فم المغاربة والعالم بلا عاهره وما تسواش ودارت وفعلات. وكانت كضرب لها ملي كانت امين جمال شيخه، كانت كضرب لها الخامجه اللي هنا اللي في La Courneuve، هي اللي كانت كتشطح. امين جمال كضرب وهي كتشطح. راه كانت فيا مستعمر. وسير الله يعمرك بالدود، وسير الله يعطيك شي مصيبة تضربك يا ايمان de La Courneuve اللي كتقولي لهم ايمان de Paris، يا الطبه، يا الخنشه النخاله، يا حنوك البستينيه نتاع الصابون، يا المصديه، يا الخامجه. بركة رفقوا بك رجال البلاد وانا وفعل شيء وترك شيء. امه يعطيك الغمة تغمك، راكي غا حارقه ومازال حارقه، ويلا انت مرا ومرموره. قوليها la carte وسيري للمغرب وورينا راكي في المغرب. والفيوش والكذوب، لاش تكذبي؟ لاش؟ ويلا انت مرا وولدوك الوجاده قح. ياك انت كتقولي انا وجديه قح. تحياتي للوجاده. انا وياك في La Courneuve. انا دابا غنمشي، دابا غنقبط من La Courneuve. انا باش راه كنعطيك. شوفي انا راه والله ما كنعطي المغالطات، انا والله ما نعطيكم غير الصحيح. الا انت مرا ومرموره ووجديه وقح من La Courneuve كنقبط المترو، راكي غير تما انت. هبطي عندي La Courneuve وندير مع امك live، نقول لهم هاهي يا وريني كارتك يا مدام اللي كتقيلي الله داك الشباب. وداك الشباب راه غير قد ولادك، داك اللي كتقيلي النار انت تعاطي انت وياهم، هذوك راه غير قد ولادك. وسيري يا لاله تضربي شي، سيري تخدمي على ولادك، راه لالياتك تيديروا ال ménage، وانت راكي غلاضيتي وتنشرتي والدود نايض عندك في ديك الدار، وغا على جمال وودني الكوكوط والخليقه د الله يا الحماره. وانت يا البستينيه قال كنت كندير الدرة وكنت ما بقاتش في الدرة، ها وشعري عريان وكلشي عريان، بقات في العراض يا قليله العراض. بقات حشمي، راه عندنا حبابنا وعندنا طاسيلتنا كتشوفنا. الا بغيت حتى انا الا بغيت نخسر الهضرة، ولكن لا، كاين الناس اللي كنحترموهم ونحترم المغاربة كاملين، لا عرفتهم لا ما عرفتهمش، نحترم الدزاير ونحترم التوانسة وما نقولش شي كلام خامج. اللي بغى يتفرج في الفيديو يتفرج فيه، ما نطيحش الهضرة. كتخرج شي هضره غلط كنعتذروا، ولكن هاد الكلام اللي قال 36 ويلي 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 ويعطيها مسكينه يا ربي القوة العسريه، يولي لها الفم الجن، وتكون كتسمع وتقيد وتدعي. وإلا هو المخزن قابل داكشي اللي كتقول انا نتقبط في الحبس. الا المخزن قابل هاد الهضور اللي قالت هاد بنت الحرام المقطره، ما كانش فيها من فعايلها، حيت هادو الهضور تيقولهم واحد سكايري منين تينوض كيحيد داك الفيديو تيقول لك ما كنتش عاقل. هاد الخامجه او ومازال تقابلي مع الناس ومازال تخرجي بوجهك دوك الهضور اللي قلتي. سيرونا على الله وعليكم كاع اللي كيطيح الهضرة واللي كيحرم عيالات الرجال واللي ما كيخلي واللي كينعل الوالدين واللي كينعل العيالات الكبار. دعيناكم المولاي الكريم الواحد وحده، راه ربي تيشوف فيكم، راه ربي تيشوف هاد الظلمات اللي راها واقعه في المغرب. في المغرب راه متبعين الفيديوهات، راه توانسة والجزائر كيديروا، ولكن الرحمة يا مولاي الكريم، الرحمة يا سيدي ربي، راه حنا كنشوفوهم. تحياتي ليهم، تحياتي للمغاربة اللي كيديروا الفيديوهات بالاحترام بالاحترام. وهادوك اللي شوهوا بينا الله يجعل ربي يشوهكم، الله يعطيكم فين تلهاو، الله يجعل دوك الفلوس اللي كتقبطوا تاكلوهم في السبيطار والحبس. وتحياتي للشرفاء، تحياتي للناس المعقله، تحياتي اللي كيقول كلمة الحق. ورا ما كنتخلص ما كنتزبل، انا راني كنخدم وكندخل، ومنين كترشق لي كنوض نعطيكم صافي. هذا هو اللي غتسمعوا مني، لان نتوما ماشي مع المريض والمسكين، نتوما غا مع ميمي. علاش كتبداو تقولوا العاهر؟ العاهره كتخرج ما حيراش في الحياة، الحياة ما كتسوقش للحياة، كتسوق شنو غدير في جيبها، الله يعفو عليها. وانتم راكو عاهرين بالالفاظ ديالكم، عاهرين في الدماغ ديالكم، حيت الدماغ ديالكم اللي كيخرج داك la merde. شتي اللي عندكم هنا هو اللي كتخرجوا من هنا. شتي la merde اللي عندكم في المخ ديالكم هو اللي تيخرج لكم من دوك الالفاظ اللي كتخرج عندكم خامجه. هذا هو الفيديو ديالي. اما انا راه ما مساليه لكمش، نقسم لكم بالله الا كنجي ويلا تعرفوا سعيدة تمازيغت فاش كتفرج، نقسم لكم بالله الا كنبدا نتفرج في الافلام القديمة كنديرهم ونعاس. رمانه وبرطال هادو هما اللي شاداهم هداك ال série وداك الشيء القديم. انا كاع la merde ديالكم ما كنشوفوش، غير مرة مرة مني كنشعل هكا la tablette باش نطيب النعاس ديالي كنبدا نشوف. ويلي واش نشوف تما؟ كنشرب الدواء ونفيق، ماشي كنعس. كنبغي نشرب الدواء باش نتكالما ليا الظهر ديالي كضرني، الشكوى على مولاي الكريم. ولكني ملي كنبدا نشوف داكشي ويلي اويلي، المراة كبيرة كيقولوا فيها هادشي، اويلي هاد الحماره نتاع 36 هادشي كله خرجاتو على فمها. واش هادي مرا مغربيه؟ المراة اللي كتكون لابسه مسكينه القميص ولا هذا وتمد يديها يا زمان ويا كتمد يديها مسكينه غير من الباب هكا. الله يرحم الوالدين بنتي، دير لي هاد الوصلة للفران والحيا والايمان والحشمه، وما كتبينش حتى وجهها. يدق يدق بنادم يقول لك ديروا لنا الطريق ندوزو. الجيران نتوما ما احترمتو حد، ما احترمتو اللي بعيد، ما احترمتو اللي قريب، ما احترمتي يا الخامجه اللي قلتي كدير الطبخ. والله يطبخ لك الجناب، وسيري طبخي داكشي انت، وسيري داكشي وشتي وطبخي انت فمك كتخرجي منه غير داكشي بيت الماء، يا وجه بيت الماء، يا وجه la merde. Allez سيري فك عليا. انا التحية والتقدير لخوتي اللي كيشوفوا هاد سميتو، تحياتي للمشاهدين والمتابعين ديال خويا تيفي المحترمين، الناس المحترمين. تحياتي للشلوح والعرب فين ما كانوا، فين ما كانوا، التحية والتقدير. راه انا كتتخرج انا الحرقة ديال المغرب ديالي هو اللي كيخرج الناس، والناس الكبار مساكن اللي ما داروا والو وكيتعايروا. وهذا الكلام هذا اللي اي ولد عند عطاتهم ال portable ولا بنت صغيرة دابا كيعطيو لولادهم يلعبوا، دير هكا تشوف ديك 36 اش كانت كتقول. على ما كتعطيوش لولادكم التليفونات يلعبوا؟ راه كيلعبوا. اللي ما عندوش مسكين la tablette، وحتى la tablette الا ما حيدتو لهمش خليتو لهم غير اللعب les jeux راه ça va. اما الا خليتو لهم اليوتيوب الدراري مساكن ما تيعرفوا والو. انا ولدي ديك النهاريات وجات مو حيدات الولد، ولدي جات مو حيدات له اليوتيوب، خلات له غير les jeux. كان ما عرفتش كي طرح حتى طاح في اليوتيوب. لا ويلي قلت له حتى انت كتشوف اليوتيوب؟ جات مو حيدات له داكشي. غادي يطيح في هاد الخامجه اش كتقول، ها 36 اش كتخرج من فمها، اللي كتقول له والله وجيت عندي المحكمة تندير وصير. الله دار لك من سعيدة تمازيغ، والله دار لك حلا زحله وطرف حموم، ومازال عندي ما نعطيك ولا اني ما مساليه لك. غادي نوض نضرب عليها واحد الزلافه ديال سيكوك ونمشي لخدمتي. الموت الكحله ديال الشمس اللي عندنا اللي ما تقدري لا تاكلي لا تشربي. وحده تاي ما شربتو حتى وليت كنتساكا بالعرق قبيلة. يلا تحياتي لخوتي وخواتاتي الحرار، المغاربة الحرار اللي كتهزوا من النفس على المغرب، مغربية وقح وكتهزني النفس على المغاربة اللي كطيحوا لهم بالكرامه، لا اللي في المغرب ولا اللي في الجاريه، والجاريه اللي كتساعد وكتعاون بحال دوك الناس. دعيناكم الله الواحد وحده، راه غادي تموتوا ما غادي تديو غاشبر. عطيو المحتاج والمعوق، راه تلقاوها في ديك الدار هذيك. داكشي اللي كتعطيو بحال هذوك والله ما تلقاوهم غير نفاعي وحنوشه وعقارب يعضوكم ان شاء الله في القبر. لحقاش نتوما اللي كتخربوا المغرب، اللي تابعين الظلم هما اللي كيخربوا المغرب. عندي بزاف على من نهضر، ما بقاو نساب، ما بقاو خوت، ما بقاو حباب، كل شيء تعاطى في هاد اليوتيوب. بنادم يعاود يقول لي عنده، عندي ما نقول، عندي العديان مني، العديان اللي هزيتهم 44 عام مشات لي من عمري، وها انا مازال زرزر يا غزالي. دعيتهم الواحد وحدو دياولي، دعيتهم الله الواحد القهار، وفي التالي خرجوا ولاد الحرام من فعايلهم. انا ما نتقلش بوالديهم. وعندي ما نقول ومازال غادي نقول، ولكني انا ما كنتعدى على حد اللي تعديت عليه. يا ربي جوج فيا وحده فيهم في الدار الشغل اللي تعديت عليه، اللي تعديت عليه ادعيني المولاي الكريم. قال لك ما تقولش لي ما شتيش، حنا كنهضروا غير على اللي سمعنا وشفنا صافي. اما يا انا هادوك اللي داروا ليا وداروا فيا العار، اللي داروا فيا العار نقسم لك بالله ما نخليهم، وكندعيهم الله وحتى هما يدعيوني. وانا بغيت جوج يجيوني، هما عطيتهم غير وحده، راها كتشير في السماء وتنزل على الغدار. هذا هو، هذه انا هكا دايرة، انا كعزيز عليا نيشان، ما كنتعدى على حد، ما كنكذب على حد. علاش؟ حيت عارفه عندي شبر وربعه الصبعان، ما عرفاش يقدني ولا ما يقدنيش، وبجهد الله يقدني ويتعداني كاع، حيت ما كانش اللي تعديت عليها. انا ماشي كنقول لكم انا ملاك، لا انا ماشي ملاك، ولاني عارفه اش كندير، نعرق ونشف وما نمدش يدي. ولدي دابا نقسم لكم بالله كون ندير لكم ال message عاد دابا صيفطوا لي maman arrête chaque mois je te renvoie l'argent. لا ها هو نقسم لكم بالله الا غير قبيلة ها هو مسكين صيفط لي message، نقسم لكم بالدين د محمد ال message اللي صيفط لي ها هو ما غاديش يبغي. انا قلت له سير ولدي الله يحفظك، ودعيت معاه maman arrête. عيط عليا الصباح قلت له راني خارجه ولدي راه لدوك السوايع، قال لي arrête ما تمشيش لدوك السوايع، انا كل شهر نصيفط لك. كيدير كيصيفط لي كيعطيني منين كيجي ما كيخلي ما كيدير، يساريني يديني الله يرضى عليه، يقطع لي نجي عنده، يقطع لي منين نكون جاية يشري لي يعطيني، ولا اني عنده ولادو. انا بغيت انا نتحرك. عروستي الله يرضى عليها منين كتجي حتى هي ما كتقصرش، وليني دابا حنا خصنا نحيدو سميتو على العريسات، نحيدو على سميتو، لا المساعدة فيها الخير. وانا ما كنسكتش، انا دابا راه ولدي غادي يشوف هذا الفيديو غادي يقول لي علاش درت هذا الفيديو، ولكن انا ما تنسكتش على المنكر. المنكر ما نديرو ما نسكت عليه، اللي بغاني هكا واللي ما بغاني هكا. تنخرج كنخدم على راسي وكنجي، ما حد مازال فيا ما يوقف، مازال فيا ما يمشي، واخا كنشرب الدواء ديال ظهري الحمد لله راه كاع الناس كتشرب الدواء. ولكني انا كنشوف دابا غير تخسر الهضرة، وكنشوف دابا انا غير هاد la merde اللي طالقين علينا هاد المغاربة. الله يهديكم الله يهديكم الله يرحم لكم الوالدين، واخا نعايركم حتى نعيا، ورا الا ما هداكم الله انا واخا نهضر. الله يهديكم، هزوا لنا شوية نتاع، هزوا لنا شوية ديال الراس في وسط هاد البلاد. قسم لك بالله الا البارح هو دين الجزائريات تلاقات الجزائرية مع اختها نتوما madame oh là là ça se fait pas qu'est-ce qu'on attend ça se fait pas، حيت راه كيشوفوا. وانا ماشي دابا كنقول لكم، انا ماشي دابا باش نشهركم ولا باش تشهروني، انا كاع لا تشهروني، كنخدم وكنجي. شوفوا نتوما اللي خرجتوا لا دين لا دنيا، لا دين لا دنيا. تحياتي للمغاربة والجميع الخوت والخواتات، الله يرحم لكم الوالدين، ديروا عقلكم ديروا عقلكم. راه ما تهضروا الا ما قدكم هاد الا ما قدكم هاد الشهر زيدوا الشهر الاخر هضروا سعيدة سمازيغ، ما عندي فيكم غرض. انا وصلت الرسالة ديالي ومازال غادي نوصل، ومازال عندي بزاف اللي غادي نهضر عليهم، احترامات على النساب وعلى راكان على من تهضري. انا هكا كنهضر هاد القناة، مشي هاد القناة ندير وحده، راني دايرة بعدا وحده اخرى غير ما كنهضرش فيها، غادي نهضر فيها. تحية والتقدير للجميع الجامع، انا كنحييكم كاملين، لحقاش الموت كاينه في الدنيا، ولكني الكلام الخاسر نقسم لكم بالله غنسمع نخرج، غنسمع نعطيكم، لحقاش الا بغيتو تخدموا ما تعايروش هذوك العاهرات اللي كيخرجوا مساكن يخدموا على راسهم، حيت نتوما عاهرات الفضيين بالالفاظ ديالكم العاهره. وهنا تنقولها وتنعاود نقولها، المراة اللي كتعاير، المراة اللي كتجبد العاهر من الحزام لتحت، نقسم لكم بالله الا اكبر عاهره هي. ونفضل هذيك اللي كتخرج دير العاهر الا ما لقات عليه لاين وكدوز من حداك مستورة، السلام السلام، ça va ça va، ما شاف حد، شغلها هذاك بينها وبين اللي خلقها. ولا نتوما يا العاهرات الكبار.